لكم في الروح، لكم في القلب آلاف المعاني، وذكر لا يكف عن اللسان. لكم في الروح أشواق وذكرى سأحفظها على مر الزمان. Today we are blessed to have Sheikh Hashim with us all the way from United States of America. حينما دخلت في الإسلام وهذا في سنة 71 ميلادي من بلاد الحبشة، وأول رمضان قضيت في هرم طول الليل في العبادة وتعلق مع الله تعالى، وطول النهار يعني في أشغالهم. في رياض الذكر عمرا ترافقنا السعادة كل آني، لنصبح للكتاب معلمات من الإخلاص للسبع المثاني. فمن هدي المجيد العذب ذوقنا إخاء صافيا حلوا وحاني، وفي الأحكام والتجويد سرنا بلا كلل يصد ولا تواني. نقشنا الذكريات بكل